وطن النوارس والشواطئ والنخيل، وطن الشموس وسحرها عند الأصيل، والصافنات من الجياد إذا تبادلت الصهيل، وطني الجميل. هذه البحرين جاءتنا على مر السنين عبر أمجاد الرجال الأولين. جاء أنكي، جاء قلقامش، عشتار وأوتو. الحضارات التي في أرضها طلت وظلت خلفت ذكرى لها في الخافقين، بقي الإسلام فيها عربيا آبدا في الآبدين. وطن العطور شذ البخور يفوح طيبا في المباخر، واللؤلؤ المكنون في كل العصور به نفاخر، نذود عنه بالسيوف وبالخناجر وطن المفاخر. أهل الكرام الطيبون بنوا قلاعك والمنابر، هم عاندوا الدهر الخؤون وجابه كل المخاطر، خلدوا اسمك في الدفاتر مذ غنت الهولو مع اليمال في الآفاق آلاف الحناجر. في ظلال السلم والإسلام للبحرين قد جاء الخليفة راية حمراء في الآفاق بالنصر منيفة، حمد توجها في ملكه فغدت بالملك خضراء وريفة، وارتقت في عهده البحرين في كل مجال، كتبت تاريخها الحافلة أعمال الرجال، مجدها التالد يبقى أبدا في الذاكرة وهي ترتاد المعالي في حياة حاضرة، ولآت الزمن المشرق ترنو ناظرة، همة تنتظم الدنيا كذا دوما هو. I'm